السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين في قناة عالم التكنولوجيا. موضوعنا اليوم سيكون حول كيفية إصلاح جزء من الأوديو. في هذا الفيديو سأقوم بإصلاح جزء من الأوديو. فأنا أخطأت في هذا الأوديو، فبدلا أن أقول مونديال 1990 قلت مونديال 1980. لنستمع إلى هذا الفيديو، المقطع الصغير. السلام عليكم. إليكم أفضل حركة فعلها حراس المرمى، إنها حركة العقرب، حارس مرمى كولومبيا هيجيتا مونديال 1980. إذن فسأقوم بإصلاح هذا الخطأ، فأبحث عن المكان الذي أخطأت فيه. هيجيتا مونديال 2000. ها هو الجزء. سآتي هنا وأضغط هنا هكذا، ثم أذهب إلى المقص فأقوم بقص الجزء من الأوديو الذي أخطأت فيه. إذن هذا هو الجزء ديال الأوديو الذي أخطأت فيه. سأقوم بمسحه، سأذهب إلى إيفاسي ثم أقوم بإيفاسي، ثم سأذهب إلى هذا المكان enregistrer une voix وأضغط عليها هكذا، ثم آتي إلى هذا المكان، مكان الميكروفون، وأضغط عليه وأنتظر ريثما ينتهي العد التنازلي، ثم أقوم بالتكلم 1990 وأضغط هنا، ثم أضغط على أوكي. إذن كما تلاحظون فقد قمت بإصلاح الجزء الذي أخطأت فيه. ولنستمع إلى الأوديو مرة أخرى. السلام عليكم. إليكم أفضل حركة فعلها حراس المرمى، إنها حركة العقرب، حارس مرمى كولومبيا هيجيتا مونديال 1990. إذن كما تلاحظون فقد قمت بإصلاح هذا الجزء. سأقوم بتكبير الصوت. نعم، أقوم بتكبير الصوت، ثم سنستمع مرة أخرى. حركة العقرب، حارس مرمى كولومبيا هيجيتا مونديال 1990. إذن هكذا أكون قد أصلحت جزء من الأوديو دون أن أقوم بإصلاح الأوديو بأكمله أو أقوم بإعادة الأوديو، فهذا فيه شيء من الإرهاق والتعب. فهذه الطريقة سهلة. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم معنا. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب. دمتم في أمان الله.